افعلي بي ما تشأين، لن تسلبي حريتي مني. أنا حرة، سأبقى حرة ما حييت. أنا حرة، أنا حرة. إن رأيتك تجلس هنا مرة ثانية رميتك خارج هذه الدار. صدقيني يا زمردة، إن استمريت بطريقة تفكيرك هذه سنخسر كل شيء، ولن يشتريها أحد بعد الذي فعلته، وفوق كل ذلك ستموت إن منعت عنها الطعام أكثر. فلتمت هي وأنت. مثلها لا يستحق إلا الموت، بل الموت كثير عليها. وماذا سنجني من موتها غير السجن؟ أرجوك يا زمردة، لا تدعي غضبك يقودنا إلى التهلكة، أرجوك. هل انشقت لكما أرض بغداد يا ابنتي؟ لم أترك مكانا في بغداد إلا بحثت فيه عنكما دون جدوى. أين ذهبتما؟ لكنني لن أيأس من العثور عليكما. لن أترك زاوية في بغداد إلا وسأبحث فيها عنكما. اللهم رد لي يا ابنتي، اللهم رد لي يا ابنتي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستطيع مساعدتك يا عماه؟ جزاك الله خيرا يا ولدي، إنما كنت أرتاح من وحثاء السفر. كم ألمني عناء الطريق. كان الله في العون، كان الله في العون. السلام عليكم. وعليكم السلام. يا رب يا رب. صدقيني يا زمردة، بالقسوة لن تصلي معها إلى أي نتيجة. دعينا نجرب اللين، علها تكون طريقة جيدة. جربت معها اللين ولكنه لم يجدي. أنت جربت ولم تفلحي، دعيني أجرب أنا، وإن لم أنجح افعلي بها ما تشائين. وكيف ستقنعها أيها الذكي؟ قل لي. إن قلت لك إنني أعرف سأكون كاذب، لكن قلبي يحدثني أنني سأنجح في تليين رأسها. دعينا نحاول، لن نخسر شيئا. حسنا يا حنظلة، سأنزل عند رغبتك هذه المرة، ولكن إن لم تفلح لأجعلنها تشتهي الموت ولا تناله. اذهب. أترى ستمن علي الأيام برؤية أهلي مرة أخرى؟ أيعقل أن أتزوج دون أن أجد حولي أهلي؟ أي سعادة تلك التي سأشعر بها وأنا أتزوج بعيداً عن أهلي؟ أخرج وحيدة إلى بيت زوجي؟ ألن يسير معي أبي وأمي وأختي فوز إلى بيت زوجي كما يفعل مع العروس؟ أين أنت الآن يا أبي؟ أين أنت الآن يا فوز؟ أتتركاني في ساعة مثل هذه؟
اللهم كما جمعت يوسف بأبيه وإخوته اجمعني بأهلي عما قريب يا رب يا رب. صدقيني يا فوز، لن تنالي بعنادك هذا إلا الجوع والعطش والعذاب والصوت. زوجتي وأعرفها، هي أعند مخلوق على وجه الأرض. إن أرادت شيئا أصرت أن تحصل عليه. اخدعيها، أوهميها أنك موافقة على بيعها لك. لن يشتريك أحد بهذا المنظر. أرجوك دعينا نكسب الوقت. لو كنت مكانك لوافقت أن أباع لأي عابر سبيل على أن أبقى في بيت زمردة. أرجوك وافقي. وافق. كنت أعرف أنك فتاة طيبة وذكية وتعرف مصلحتها جيدا. من الآن فصاعدا ستعاملك زمردة أفضل معاملة ولن تخسري أي شيء. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم لك الحمد، أنت نور السماوات والأرض ولك الحمد، أنت قيام السماوات والأرض ولك الحمد. اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. ما هي إلا أيام قليلة تتحسن صحتها وتزول آثار الكدمات عن وجهها. علينا أن نبدأ بالبحث عن شار لها اليوم قبل الغد. ألا ننتظر قليلا حتى تتحسن تماما؟ لا نريد أن نخسر المال بعد كل الذي فعلناه. لا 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 لا، لا يهمني أن نخسر بعض المال. المهم عندي أن أتخلص من هذه المأفونة. كما تريدين. مع إشراق شمس الغد تبدأ بالبحث عن شار لها، فهمت؟ الحقيقة يا شيخنا أني قصدتك في أمر يخص أحمد بن حنبل. وما هو يا ابن نوح؟ لا أدري ماذا سأقول. إن أحمد في حالة فقر وعوز لا يعلمها أحد إلا الله وحده، وقد عانى في سابق أيامه من مرارة هذا الفقر، وكاد عوزه يصرفه عن طلب العلم. لا حول ولا قوة إلا بالله. اسمع يا محمد، حسنا فعلت ونعم الصديق أنت. الفقر يا بني لا يصرف إلا النفوس الضعيفة عن طلب العلم، وصديقك ابن حنبل ذو رأي وعزيمة، ولن يعوقه شيء عن متابعة طريقه. سأعطيك بعض المال، ادفعه إليه علها تعينه. يا شيخنا، إن أحمد كما قلت صاحب رأي وعزيمة، ولن يقبل أي عطاء من أي أحد حتى لو كان من ذوي القربى إليه. إن عزة نفسه أعيتنا نحن أصحابه من قبل. وما العمل إذن يا بني؟
لو ساعدتنا في أن نجد له عمل يعينه على أعباء الحياة ولا يؤخره عن درسه. عمل؟ وأي عمل؟ أجل يا شيخنا، فعمله لن يصرفه عن طلب العلم. حسنا، سأرى ما يمكن فعله. هيا إلى الدرس. أرى يا مولاي أن في يد جعفر بن يحيى من الأعباء ما يكفيه عن ولاية خراسان. وهل أنت خائف منه أم عليه يا ابن الربيع؟ إخلاصي لأمير المؤمنين يقول كلاهما عندي سواء ما دمت عمري أخدم أمير المؤمنين. اسمع يا ابن الربيع. سميعا دعوت يا مولاي. لو أن غيرك كلمني في شأن جعفر لسمع مني ما لا يحب ويرضى، ولكنك تعلم يا ابن الربيع لك في قلب أمير المؤمنين منزلة أرجو ألا تحملك على قول ما لا ينبغي وما لا أحب سماعه. وهذا ما أطلق لساني على قول ذلك يا مولاي. اسمع يا ابن الربيع، أنا أعلم أنك لا تحب جعفر، أما خوفك منه فهو ما لا أحب أن أسمعه منك مرة أخرى. إن كنت حريصا على مقامك عند أمير المؤمنين دع جعفرا وشأنه يا ابن الربيع، دع جعفرا وشأنه. مولاي أمير المؤمنين، إنما هي هواجس نفس لا غير، وأنت من عودني ألا أكتم عنك شيئا. جنب هواجسك جعفر يا ابن الربيع، جنب هواجسك جعفر. كما يشاء مولاي. أما بعد، فقد سمعنا أقواما ينكرون سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. والله قال في كتابه: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. ولو تأملنا لوجدنا أن الله أمرنا في كتابه بفرائض الإسلام كالصلاة والزكاة والحج، ولم يبين لنا صفاتها ومقاديرها، بل جاء ذلك على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم، فبين لنا عدد ما فرض من الصلوات ومواقيتها وسننها، ونصاب الزكاة ومواقيته، وواجبات الحج وأعمال العمرة. وهذا كله بيان واضح لحجية السنة. فقاتل الله من فرق بين كلام الله وسنة نبيه، والله سبحانه وتعالى أعلم. وهل خلت الديار من النساء حتى تعجز أمك عن إيجاد عروس لك؟ كدت أفقد عقلي يا أبا دلام قبل أن يتم أمري. أخشى أن يبغت الموت أمي قبل أن تجد لي عروسا. فإذا ادعو الله أن يطيل في عمر أمك حتى تجد لك عروسا. أخشى أن تلقى أمي حتفها قبل أن تجد لي عروسا. أمي أمي، حمدا لله على سلامتك. سلامتي؟ سلامتي من ماذا أيها الأحمق؟ حسبتك لا شيء، لا شيء. ما أكثر ما تتمناه الآن؟ الآن؟ نعم. أن يطيل الله عمرك. أنت طيب رغم كل ما فيك. لقد وجدت لك عروسا. حقا فعلت يا أمي؟ نعم. قولي لي أين تسكن؟ كم طولها؟ كم عمرها؟ ماذا تأكل؟ ماذا تشرب؟ قولي يا أمي. على رسلك. إنها ابنة القصاب، فتاة في غاية الأدب، خلوقة، والأهم من هذا وذاك لها فم يأكل ولا يتكلم. ماذا تقصدين يا أمي؟ خرساء؟ قاتل الله غباءك.
قصدت أنها فتاة خلوقة خجولة. الحمد لله، الحمد لله، حسبت أنها خرساء. قولي لي يا أمي، قولي لي، أهي جميلة؟ هذا ما يهمك. ما يهمني الأخلاق. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. هلم بنا يا صاحبي. عليكم السلام. عليكم السلام. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد. لبيك يا شيخ. أريدك في أمر مهم. علمت أنك تبحث عن عمل، وعندي لك عمل في دار الوراقين، فما رأيك؟ بارك الله فيك يا شيخنا. هيا تعال معي. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شرف لنا أن تزورنا يا شيخنا. أهلا بك يا ابن معين. لقد أتيت بهذا الشاب ليتعرف على مكان عمله الجديد. إنه أخوك أحمد. أعرفه جيدا يا شيخنا، إنه صديقي. حقا؟ إذا خذ صديقك عني واكفني مؤونة ما جاء من أجله. السمع والطاعة يا شيخنا. جزاك الله خيرا يا شيخ. السلام عليكم. وعليكم السلام. أهلا بأحمد بن حنبل. انظر. لا أكاد أصدق عيني يا فرج. أيعقل أننا سنسكن دارا كسائر البشر ونترك أكواخ القصب؟ ها أنت ترين هذا بأم عينك يا أم الفرج. بارك الله في معلمك بهزات، إن له فضلا عليك بإقراضك المال حتى تستأجر هذا الدار. أخيرا أخيرا أصبحنا كسائر البشر يا فرج. هذه تباشير الطريق يا أمه. ستفتح الدنيا لنا ذراعيها بإذن الله. إن شاء الله يا فرج، إن شاء الله. هنا تنسخ كتب المغازي والسير، وتنسخ أيضا الأحاديث النبوية الصحيحة منها والمدلس فيها. المدلس فيها؟ وهل ثم من يتجرأ على حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ صلى الله عليه وسلم. أجل يا ابن حنبل، هناك من يحرف الحديث عن مواضعه، ومن بعد مواضعه يختلقه ويبتدعه ويزور في متنه وإسناده، ولهذا أنشئ علم الإسناد. يا هارون، يا هارون، يا مفتون، متى تعقل؟ أنا المجنون ومن؟ بل أنا العاقل يا هارون. وكيف يكون عقلك هذا؟ لأني علمت أن قصرك زائل وأن هذا باق، فعمرت هذا. أما أنت فقد عمرت قصرك وخربت قبرك، فتكره أن تنتقل من العمران إلى الخراب، مع أنك تعلم أنك إليه صائر لا محالة. أتيت القبور فناديتها: أين المعظم والمحتقر؟ وأين المدل بسلطانه؟ وأين المزكى إذا ما افتخر؟ تروح وتغدو بنات الثرى فتمحو محاسن تلك الصور. فيا سائلي عن أناس مضوا، أما لك فيما ترى معتبر؟ ألا يدعو هذا إلى الجنون يا هارون؟ والله إنك لصادق. زدني. حسبك كتاب الله فالزمه، ففيه الخبر وفيه العبر. لك حاجة فأقضيها لك؟ نعم، 3 حاجات إن قضيتها شكرتك. فاطلب إذن. أن تزيد في عمري. لا أستطيع.
أن تحميني من ملك الموت. لا أقدر. أن تدخلني الجنة وتبعدني عن النار. لا أقوى. فاعلم إذن بأنك مملوك ولست بملك، ولا حاجة لي في المماليك. شرفت بك الدار، انظر إليها ما أجملها، ما زالت في ريعان الشباب. لا تلمسني أيها الرجل! من يلمسني سأقتله! لن أسمح لك ببيعي أبدا. لن يكون لك ذلك ما حييت. خذها يا حنظلة، خذها. لن أسمح لك! لن أسمح لك! أتنتظر أحدا يا أحمد؟ ليس على ما أذكر يا أماه. خيرا إن شاء الله. أهلا يا محمد. السلام عليكم يا ابن حنبل. وعليكم السلام ورحمة الله. تفضل. لم آتك زائرا يا ابن حنبل، وإنما أحمل لك خبرا مؤسفا لا أدري إن كنت سمعته أم لا. خيرا يا أبا المغيرة. أحسن الله عزاءك في شيخنا الإمام أبي يوسف قاضي القضاة. أو قد مات؟ إنا لله وإنا إليه راجعون. لقد حسبتك قد سمعت، فقدنعوه قبل قليل. سيصلي عليه أمير المؤمنين هارون ويدفنونه بعد الصلاة. لا حول ولا قوة إلا بالله. إنا لله وإنا إليه راجعون. سبحان الحي الذي لا يموت. إنا لله وإنا إليه راجعون. رحمك الله يا أبا يوسف. والله إن فقدك خسارة عظيمة للمسلمين. لولا معونتك يا صاحبي لما تسنى لي أن أكون في حرس أمير المؤمنين. نحن إخوة وتجمعنا صداقة قديمة.
أنا مدين لك يا صهيب. لا تقل هذا يا شفيع. أعتذر عن انقطاعي عن رؤيتك، ولكن هذا بسبب طبيعة عملنا. ولولا وفاة قاضي القضاة اليوم لما رأيتك يا صاحبي. اليوم مساء أنت عندي على العشاء، ولا أريد أعذارا. إن شاء الله. لا أنكر أنني تتلمذت على يد الشيخ أبي يوسف، ولكن ذلك لا يعني أنني أوافقه على كل أفكاره. وما الذي تعيبه على أبي يوسف رحمه الله، وهو قاضي القضاة، الإمام المجتهد، وصاحب أبي حنيفة النعمان إمام العراقين؟ قبل أن أخبرك، ألا يجدر بنا أن نتعارف أولا فيكون الحديث وديا إن شاء الله؟ أنا بشر المريسي، وهذا صاحبي ثمامة بن الأشرس. وأنا بدر الكلاعي. كأنك طالب علم يا بدر. أجل والحمد لله، وقد أكرمني الله بالتتلمذ على يد أبي يوسف القاضي رحمه الله، وأبي معاوية هشيم بن بشير الواسطي رحمه الله، وغيرهم. سعدت بمعرفتك يا بدر. ما رأيك أن تذهب معي إلى داري فأسمعك كل ما تحب سماعه؟ ولم لا؟ نذهب ونرى ما أخذت على أبي يوسف القاضي رحمه الله. رحمه الله. رحمه الله. تفضل تفضل يا بدر. تفضل يا بدر. تفضل. لترتاح من أحمد اقطع عليه شريان حياته. شريان حياته؟ إن اشتريت منه دكانا ستحرمه من مورد رزقه، وبعد أن ينفق الدراهم ثمن الدكان سيضطر للعمل وينصرف عن طلب العلم، وتصفو لك حلقات الدرس لتظهر فيها تميزك واجتهادك. فكرة رائعة هذه يا شفيع، وهذا ما سأفعله على الفور من الغد. لكن عليك أن تجد أحدا يشتري لك الدكان. لا أظن أن ابن حنبل يبيعك دكانا. وفي هذه أيضا معك الحق. شفيع يا شفيع يا أخي. شفيع، لما لا تشتري جارية تساعدك في قضاء حاجات أختك؟ هذا ما سأفعله إن شاء الله. أريد أن أقضي حاجة. متى سأرتاح منك أيتها البومة البائسة؟ ألن تكفي عن إزعاجي وتكدير صفوي؟ سأفتح الباب. أميت حنظلة يا حنظلة، أمسك بها. حنظلة أمسك بها يا حنظلة. هل تريدين أن أكسر قدميك حتى تكفي عن محاولات الهرب هذه؟ تعالي. اتركيني، أريد أن أرحل من هنا. لن تخرجي من هنا إلا إذا بيت سيدك أو إلى القبر. تعالي أيتها الحمقاء التعسة.
أنا خارج يا أماه، ألك حاجة أقضيها؟ إلى حلقة الدرس؟ أجل. سهل الله لك طريقا إلى الجنة يا ولدي. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. أحمد! لبيك يا أم. إذا رأيت أن تمر على عامر الإسكافي بعد انتهائك من درسك، أوشك هلال الشهر الثالث على المغيب ولم يدفع أجرة الدكان بعد. أفعل إن شاء الله. شيء آخر؟ لا أدري لماذا يصر على التأخير في دفع أجار الدكان رغم أنها تعيننا على نفقة معيشتنا. لعله في حاجة يا أم. كان الله في عون الخلق. ونحن أيضا كان الله في عوننا، طالما أن الدكان تدر عليه رزقا مناسبا، فلما يتأخر في الدفع؟ لا تقلقي، سأراه وأرى ما وراءه. إذني لي الآن. بحفظ الله ورعايته يا ولدي. زادك الله علما في الدين وزهدا في الدنيا وغنى عما في أيدي الناس. اللهم آمين آمين. لا تظن أن مهنة الإسكافي تقل خطرا عن أي مهنة أخرى. الإسكافي لا يقل شأنا عن الوالي نفسه. لولا الإسكافي لكان نصف الناس حفاة، بل أكثر من النصف. لولا الإسكافي لكانت الأمور صعبة جدا. ما السبب إذن في أن نصف الناس حفاة كما ترى؟ ربما كان ذلك بسبب الفقر الذي يعانيه الناس في هذه الدولة. وما شأن الدولة في كون الناس حفاة؟ لو لم يظلمهم الولاة ويسرقوا أموالهم لكان الناس أحسن حالا، ولما أصبح نصف الناس حفاة كما تقول. هاي اسمعا أيها الرجلان، لا أنا لم أقصد ما تقولانه. نحن بخير والحمد لله ولا ينقصنا شيء. أنا أحدثكم عن الأحذية، تحدثان عن الولاة. أي أحمق يقول كلامكما؟ ألم تقل أنت إن الإسكافي لا يقل شأنا عن الوالي؟ ألم تقل ذلك؟ أنا لا أذكر شيئا مما قلت. أنا أحيانا أهدي بأشياء أنا نفسي لا أفهمها. ما شأني أنا والولاة؟ ما أنا إلا إسكافي يصلح أحذية الناس. لابد أن أمير المؤمنين هذا ظالم حتى جعل الناس يخشون ولاته. هيا انصرفا، خذا النعل وانصرفا، لا أريد أجرة إصلاحها. وقال الله شر كلامكما وشر من يتحسس أخبارنا. هيا انصرفا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف كان يومك يا ولدي؟ الحمد لله. هل عرجت على عامر الإسكافي؟ أجل. وهل حدثته بشأن كراء الدكان؟ في الحقيقة لا يا أمي. لما؟ ما إن بادأته بالسؤال عن حاله حتى ابتدرني بالشكوى
لا حول ولا قوة إلا بالله. دعني أحضر لك الطعام إذن. لا حاجة لي في الطعام، فأنا صائم والحمد لله. الحمد لله. تقبل الله صيامك وزادك علما وأدبا. يا رب. ألم تنتهي من حياكة تلك السجادة؟ لم يبق منها إلا القليل. يا أماه، ألم تعديني بأنك ستتوقفين عن العمل؟ قلت لك دعي النفقة علي، فأنا الرجل في هذا البيت وأنا من يهتم في شؤونه. أحمد، ألم نتفق على عدم الحديث في هذا الأمر؟ قلت لك إنها تملأ وقتي. لما أنت ساكت هكذا؟ لا أقوى على محاججتك يا أمي، فأنا لا أقبل أن تتعب الأم نفسها ليرتاح ولدها. وهل في طلب العلم راحة يا بني؟ لما إذا تستغفر له الملائكة والحيتان في البحر؟ راحتي في سعادتك يا بني، فأنت لا تعرف كم أشعر به من سعادة عندما أراك تحمل قراطيسك ومحبرتك. يا امرأة، أتعرفين القراءة؟ ها؟ لا عليك يا أخي. قلت أتعرفين القراءة؟ لا لا. ألك زوج يقرأ القرآن؟ لا. ألك ولد يقرأ القرآن؟ لا. لا أحد في بيتكم يقرأ القرآن؟ لا. اللهم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بيت من بيوت المسلمين ولا يقرأ أحد فيه القرآن. ما رأيك إذن أن ترجعي المصحف إلى من يعرف القراءة وتحتفظي أنت بالجبة لنفسك؟ لا أريد منك شيئا إلا أن تغفر لي. سامحك الله في الدنيا والآخرة، ولو كان معروف يملك غيره لأعطاكيه. أنت القوي ونحن الضعفاء، أنت الغفور ونحن الأذلاء، لا إله إلا الله. ولم لا تعرض عليه ذلك بنفسك يا صهيب؟ أنت تعلم سوء علاقتي بابن حنبل، وأخشى إن عرضت عليه شراء دكانه أن يرفض كرها لي لا امتناعا عن بيعه، فقلت لو أنك عرضت عليه الأمر دون أن تذكر اسم المشتري. ولكن قل لي يا صهيب، ما حاجتك بدكان ابن حنبل؟ الحق أن لدي بعض المال ولا أعرف ماذا أفعل به، فحدثتني نفسي أن أشتري دكانا صغيرا في السوق يدر علي مالا ويكون عونا لي في قابل حياتي. حقا هذا هو السبب؟ وأي سبب غيره؟ بغداد ملأ بالدكاكين، فلم دكان ابن حنبل دون غيره؟ قد أكثرت علي السؤال يا بدر، دعنا من أسئلتك الآن وقل لي، هل ستساعدني في الأمر أم لا؟ أريد أن أطلب منك طلبا يا أم خالد. تفضلي يا أم أحمد. لقد انتهيت من صنع سجادة وأريدك أن تجدي لي مشتريا. لك ما أردت، لكنني لا أعدك لأن الطلب قليل على السجاد هذه الأيام. سالي أولا يا أم خالد، ومن ثم يفعل الله ما يريد. لو كنت أطعتني وتزوجت ألم يكن ذلك خيرا مما تعاني؟ بل إني لا أستبدل سعادة ابني بكنوز الدنيا وما عليها، فقد وهبت حياتي بعد موت أبيه من أجل سعادته. أدامه الله لك وأدامك له يا أم أحمد. جزاك الله عنا كل خير يا أم خالد.
ولكن لا تنسي، جدي لي مشتريا. سأرى ما يكون، لا تقلقي. يا رب. هيا هيا أيها المارقون، هيا هيا يا أعداء الله الخارجين عن طاعة ولي أمر أمير المؤمنين، هيا هيا أيها المارقون، هيا هيا أيها المارقون، هيا